عليا سالفتنا قبل، وقبل السؤال انسيل، بس ما لقيت الرد. مشتاق ما يتعدل علي مشتاق والله واي، بقد ما تنوح السما بقد ما يون الناي. مشتاق لك يا علي مشتاق لك. حكى يا ما حكى الشامت، حكى يا ما حكى الشامت علي عليك وكبها من حسب نفسه. علي عليك ابو الحسنين حلفنك، ابو الحسنين احلفنك. علي عليك اريدك بالحشر توقف، علي توقف الي صلوات.